اهلا بيكم معانا مره تانية في ميدليرن. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد، ودلوقتي هناخد كلمتين رئيسيتين كده على موضوع السترايدر. لما نشوف حاله سترايدر طبعا مهم جدا نعرف ان ليها ديفرنشال دايجنوز كبير قوي. من ضمن النقط المهمة ان احنا نشوف الايج بتاع العيان، يعني يا ترى احنا بنتكلم في تشايلد، وطبعا حاجات البيدياتريكس معروفة المشهور زي الاكيوت ابيجلوتايتس، الاكيوت لارينجيو تراكيايتس، فورين بودي انهاليشن في تشيلدرن مشهور، congenital laryngeal stridor برضو احد اللارنجيسمس ستريدولس. دي عباره عن ايه؟ عباره عن سبازم بيجي في الماسلز بتاع الفوكال كورس كده ويسد هنا ويعمل سترايدور، وكتير بيبقى بيتشاف مع حالات الريكتس في الاطفال. قد يكون ريليتد للكالسيوم اللي هو بيوطى في الاخر، يعني معروف الريكتس يعني في لفتره طويله كالسيوم بيبقى نورمال، لا بس بيتسحب من البون فالبون بيتدمر، لكن في نهايه الامر ممكن ايه يحصل؟ الكالسيوم ينقص ويحصل سبازمز في اللارينجيال ماسلز هنا اهوت، ويحصل سترايدور اللي هي لارنجيسمس ستريدولس. وريتروفارينجيال ابسس برضو من ضمن الاسباب، يكون في ابسس هنا هو ضاغط هنا هو وسادد الحته دي يحصل سترايدور. كل دي should be considered في الاطفال. يعني الاطفال عندهم حالات خاصه كده اللي هي ايه دايما تدخل في الديفرنشال في كل كتب البيدياتريكس نلاقيها: الاكيوت ابيجلوتايتس، اكيوت لارينجيو تراكيو برونكايتس، فورين بودي. دول ثلاثه يوجوالي في جدول كده نلاقيهم. اللارنجيسمس ستريدولس اللي هي سبازمز في الماسلز هنا في الفوكال كورد ماسلز، وتضيق هنا تعمل سترايدور مفاجئ بتتشاف في حالات في كونديشنز لوحدها، وممكن تيجي مع ريكتس زي ما قلنا احيانا. ريتروفارينجيال ابسس ضاغط. كل دي ايه في يونج ايج جروب ايه مشهوره في تشيلدرن. الدفتيريا موجوده وكله بس rarely ايه found nowadays. طب لو كان الايج ادلت، يعني لو كنا بنتكلم في حاله ادلت وعنده سترايدور، الحالات اللي فاتت دي يعني less commonly يعني انها تيجي في ادلتس، لكن اللي هي الاكيوت ابيكلوتايتس وتراكيو برونكايتس، لارينجو تراكيو برونكايتس والحاجات دي less commonly في الادلت، ولكن اللي هو ممكن نحطه في اعتبارنا اللي يعمل سترايدور حاجه تضعف الماسلز اللي هنا اللي في المنطقه دي، لان نورمالي في ماسل تون مانعها انها ايه تكولابس. الماسل تون العالي ده لو ضعف نتيجه ايه ماسل ويكنس سيفير في الحته دي زي مايثينيا جريفز بالذات. المايثينيا جريفز بتاثر في العضلات اللي هي بتستخدم كتير، ومنطقه البلع والحته دي شغاله على طول. ممكن بردك بالبر اند سودو بالبر بولسي، حاجه ضارب الكرينيال نيرفز بتاعت المنطقه دي، فالمسلز ايه بارالايزد ومش عارفه تفانكشن نورمالي، يحصل فورين بودي انهاليشن وهي نفسها ما يبقاش فيها تون فيحصل نوع من الايه الكولابس والسترايدر هنا. recurrent laryngeal palsy، recurrent laryngeal nerve يعني اللي هو نازل من تحت الارش فاكرينه وطالع للفوكال كوردز. اي حاجه تعمل ويكنس باراليس في الفوكال كوردز هتؤدي لنفس الامباكت، سواء مايثينيا جريفز او من الواحد بيتكلم بقى شوف طول النهار بقى، ولو في مايثينيا جريفز هتبان على طول. بالبر بولسي نتيجه كرينيال نيرف افكشن. الريكارنت لارينجيال نيرف اللي مدي الفوكال كورز متاخد في اي ليجن، وبرده ما يمنعش انفلاماتوري ليجنز ايه في المنطقه هنا. يعني ادي الفارنكس هنا، وادي المنطقه دي ممكن فارنجايتس جامده قوي تسد هنا اهوت، لارينجو تراكيايتس. ما اي حاجه عامله انسداد ممكن تؤدي لسترايدر. كارسينوما تعمل انسداد في اللارنكس والتراكيه. ممكن ايديما جامده، انجينوريتك ايديما المشهوره فورين بودي احيانا برضو يحصل في ادلت بالذات اندر انثيزيا واللي عندهم ايبيليبتيك فيتس. ثايرويد ديس اوردرز برضو، الثايرويد الكبيره قوي دهيت ممكن تضغط، وفي نفس الوقت حتى الهايبوثايروديزم من التي اس اتش العالي بيترسب بطريقه ميوكوبوليساكرايدز في التيشوز ويعمل هورس فويس لانه مترسب حوالين الفوكال كورس فبيضيق هنا في الهايبوثايروديزم. ممكن نلاقي الديبوزيتس دي اللي هي عامله ثيك فويس مع الهايبوثايروديزم ممكن تضيق هنا وتعمل سترايدرز. وديس اوردرز في الميدياستينم اللي هي هتكون ضربه مين؟ الريكارنت لارينجيال نيرف اللي هو بيروح طالع كده هو سبحان الله ويدي سبلاي للفوكال كورز. لو اتضرب ان هو نتيجه في الميدياستينم في حاجه ممكن تاثر على الفوكال كورد فانكشنز ويحصل السترايدر.
فيبقى انا عندي يوم ما الاقي الاسترايدور في تشايلد بفكر في الحالات المشهوره ايبيجلوتايتس، الفورين لارينجيوتراكيو برونكايتس والفورين بودي انهاليشن. في الادلتس بفكر في نيورو ماسكولار ديس اوردرز وكانسرز وثايرويد ديس اوردرز. تدخل بقى ايه اديشنال في الديفرنشال دايجنوز. لو اكيوت اونست في الاسترايدر، حاجه اكيوتلي كده جاء العيان جاله سترايدر، لازم افكر الاكيوت ايه ابيجلوتايتس، دي حاجه من اسمها اكيوت فارنجايتس جامده جدا ايه هنا اهوت، وانفلاميشن وايديما سد. لارينجيو تراكيايتس برضه. يبقى الثلاثه اكيوت كونديشن بتوع الاطفال دي العيال الصغيره اللي هي اكيوت ابيجلوتايتس، اكيوت فارنجايتس، واكيوت لارينجيو تراكيايتس. انجينوريتك ايديما برضه ده رياكشن من نوع من الالرجي العنيفه جدا، وهو بيبقى ايديما في الفيس واللبس بتبقى ثيك من كتر ايديما، مشهوره قوي الفيس بالمنظر ده، العين مقفوله من شده الايديما وتحتاج ادرينالين على طول، ما فيهاش هزار، دي حياه او موت، لان ممكن تعمل سترايدر وتخنق العيان او العيانه. ريتروفارينجيال ابسس ده برضو من الكونديشنز اللي محتاجه سيريس كير، بيحصل ككومبليكيشن بعد الانفكشنز، هنا يحصل ريتروفارينجيال ابسس ويضغط ويروح عامل سترايدر، ودي اكيوت كونديشنز ومحتاجه تدخل من سيرجري سبيشالست يعني. لارنجيزمس ستريدولس برضو بتيجي اكيوت، اللي هي سبازم المفاجئ في الفوكال كوردز اللي قلنا بيجي لوحده او احيانا مع الريكتس. فورين بودي برضو انهاليشن بيجي اكيوت. يبقى الاكيوت كونديشن دي بايه ما هياش مثلا حاجه متكرره وبعيده، يعني مثلا الكانسر هنا اهوت والثايرويد ماسز والديبوزيتس في الهايبوثايرويديزم والنيورو ماسكولار ديس اوردر، كل دي حاجه مزمنه. لكن الحاجه الاكيوت سترايدر تخلينا افكر ايه في ايبيجلوتايتس، اكيوت فارنجايتس ولارينجيوتراكيو برونكايتس او لارينجيوتراكيايتس. هنا انجينيوروتيك ايديما فجاه ده رياكشن من الرجي. ابسس برضو يعتبر حاجه اكيوت. لارنجيزم ستريدولاس سبازم اكيوت. فورين بودي اكيوت. كل دي تمشي مع اكيوت ايه كونديشن. ما ننساش نبص على الحراره، تمبريتشر، في فيفر ولا لا، مهم قوي. ليه؟ لان لو في فيفر بتدخلني في احتمالات معينه، يعني فيفر ما هياش مايثينيا جريفز يعني غالبا، وما هياش ايه نيورو ماسكولار ديس اوردر، ما هياش ثايرويد ماس اساسا، غالبا افكر في احتمالات الانفكشن شويه اللي هو فيها فيفر، اكيوت لارينجيو تراكيايتس. الدفتيريا ممكن ولو انها انكومن اليومين دول. سب اكيوت ثايرويدايتس، الماس قد كده وتضغط تعمل سترايدرز، وممكن معاها شويه فيفر ساعات. ريتروفارينجيال ابسس على حسب سببها، السب اكيوت ريتروفارينجيال ابسس طبعا في فيفر. وميدياستاينايتس برضه، وتمسك على النيرفز، والريكارنت لارينجيال نيرف ممكن يتاخد فيها ياثر على الفوكال كورد فانكشن، وتقفل هنا تعمل ايه سترايدر. فوجود الفيفر يقول لي عامة في انفكشن، يعني زي اكيوت لارينجو تراكيايتس والدفتيريا والريتروفارينجيال ابسس. وبرضه ممكن ميدياستاينايتس تبقى ريليتد، وممكن برضه كونديشن زي الصب اكيوت ثايرويدايتس ساعات يبقى فيها فيفر وضغطه هنا من الماس هنا هو تعمل ايه شويه سترايدر. لكن طبعا لما الاقي فيفر يعني هبعد شويه عن تشخيص ايه الحاجات اللي قلناها، اللي هي الكانسر اللي ضاغط والنيورو ماسكولار ديس اوردرز والهايبوثايرويديزم، مش هيبقى في فيفر في الحالات دي، هيبقى في هنا في انفكشنز اكتر زي ايه ما احنا شايفين كده اهوت. طيب اللي بعد كده ايه؟ are there abnormalities في الاير والنوز والثروت اكزامينيشن بتاع الاي ان تي. يبص بصته الجميله على السترايدر ويشوف هل في مثلا انفكشن موجود زي ايه فارنجايتس، وهي اظن حاله جميله فرنج بتنطق والباص اهو الصديد واضح اهو. اكيوت ابيجلوتايتس ممكن العيان بتاع الاي ان تي دكتور الاي ان تي يكتشفها بوضوح برضه. فورين بودي انهاليشن. ثايرويد ايه بروبلم ممكن تكتشف، يعني نلاقي ثايرويد تندرنس مثلا بيسجست احتمال ثايرويدايتس انفليمد وضغطه عامله سترايدر، او ثايرويد ماس
ضغطه. فبتاع الاي ان تي او الاي ان تي اكزامينيشن عامه للاير نوز اند ثروت، سواء الجنرال براكتيشنر اللي هيعمله او سبيشاليست، ممكن يلاقي انفكشن زي اهي فرنجايتس ايه بتنطق اهي، ادي ايه الصديد اهو واضح اهو الاصفر ده. فورين بودي انهاليشن ممكن يبقى الثايرويد بروبلم، سواء ثايرويدايتس او ثايرويد ماس، كل ده في الاي ان تي اكزامينيشن، سواء انت اللي هتعمله او سبيشاليست. لكن ان جنرال الجنرال براكتيشنر المفروض يعني، او حتى الفيزيشن العادي لازم يبقى عارف ايه، يقدر يشوف الاي ان تي اكزامينيشن البيزكس يكون عارفها. فمهم قوي في ابنورماليتيز في الاير والنوز والثروت، عشان وجود انفكشن، عشان وجود ماس، عشان وجود فورين بودي، كل دي ممكن ايه تبان. ولا ينسى ان ممكن شويه نيورولوجيكال اكزامينيشن ايه محترمين كده، عشان ايه هنبقى ادينا العيان حقه، لان ممكن تطلع مايثينيا جريفس. خلي العيان يبص لفوق كده، يبحلق، مش يبص لراسه، لا يبحلق بعينه بس لفوق فتره، او العيانه تلاقيها حصل توزس، بايلاترال توز، دي تمشي مع مايثينيا جريفس. بالبر وسودو بالبر بولسي بنعمل ايه اكزامينيشن ونشوف الايه الكرينيال نيرفز افكتد ولا لا. بايلاترال ريكارنت لارينجال نيرف بولسي برضو ممكن في حركه الايه الفوكال كورز وكده، ممكن ايه تبان في الاكزامينيشن. نشوف نيورولوجيكال اكزامينيشن كامل، عشان ايه في يكون في كونديشن مأثره على المسلز هنا اهوت او النيرفز، وليها برضو ايه other neurological manifestations او بتبان مع النيورولوجيكال اكزامينيشن. فيبقى انا حاله الاسترايدور دي عامه لازم ابص بسرعه كده الايج اخباره ايه، يونج ايج، وقلنا احتمالاته او اللي هي الانفكشنز والقصه دي. لو اولدر ايج جروب بنفكر في نيوروماسكولار ديس اوردر، ماسز من ثايرويد او كانسر الى اخره، انجينيروتيك ايديما. وقلنا لو اكيوت اونست بندخل في ديفرنشال معين، الاكيوت ابيجلوتايتس والانجينيروتيك ايديما والفورين بودي والاكيوت فارنجايتس. الفيفر تدل لي على وجود انفكشن غالبا، وفي نفس الوقت الاي ان تي اكزامينيشن ممكن يلاقي ابنورماليتي، سواء انفكشن او ثايرويد بروبلم او فورين بودي. نيورولوجيكال اكزامينيشن مهم، لان احنا جبنا سيره مايثينيا جريفس وبالبر بولسي كرينيال نيرف افكشن هنا في المنطقه دي، واللارينجيال ريكارنت لارينجيال نيرف بولسي، كل دي حاجات نيورولوجي. فمهم ان احنا نعمل نيورولوجيكال اكزامينيشن للكرينيال نيرفز، المايثينيا جريفز، واذر برضو بارتس من النيورولوجيكال اكزامينيشن تتعمل، عشان نشوف احتماليه يكون في نيورولوجيكال اليمنت، بالذات لو انا شاكك في كده في الهيستوري. يبقى انا عندي باختصار شديد حاله سترايدور دهيت، لازم افكر فيها ايه بالطريقه دي. اشوف الايج بتاع العيان يونج ولا اولد، ابص الكونديشن دي حصلت اكيوت ولا حاجه ايه مستمره. الاسترايدر دي حاجه مايلد كده ومستمر، وده ليها ديفرنشال تاني. لو اكيوت بفكر في الالرجيك كونديشنز، الانفكشنز، الفورين بودي. لو في فيفر هفكر برضه في الانفكشنز عامه، ممكن ثايرويدايتس. الاي ان تي اكزامينيشن يلاقي انفكشن في المنطقه، يلاقي فورين بودي، ثايرويد ماس ممكن تبقى تكتشف في الاكزامينيشن برضه معاها. النيورولوجيكال اكزامينيشن عشان النيورولوجيكال كونديشنز اللي ممكن تعمل سترايدر ايه متعدده، بالبر بولسي، مايثينيا جريفيس، ريكارنت رينجال نيرف. ده مش كل ده ممكن ايه يبقى انفولف في عمليه الايه كوز اوف سترايدر. يبقى انا كده هوت لما يجي لي حاله سترايدر ممكن تبقى اكيوت وليها ديفرنشال معين، ممكن تبقى كرونيك. بنبص على الايج، بنبص على الفيفر، اي ان تي اكزامينيشن، نيورولوجيكال اكزامينيشن بيريفيل حاجات زي ما شفنا، وكل دي يساعدني بس في الانيشيال ايفالويشن بتاع الكيس ايه، زي ما قلنا ايه في خلال ايه مده محدوده، نكون بس عارفين اتجاهاتنا الرئيسيه، التشخيص ايه في انهي اتجاه ماشي صح. وشكرا جزيلا، الى اللقاء.